محمد يمين محمد شمال محمد اللهم صل على محمد قدر محمد نظر محمد فكر محمد فكر محمد اللهم صل على محمد بتمهيد محمد بتمجيد محمد بتكريم محمد صل على محمد بتمهيد محمد بتقريب محمد بتنزيل محمد بتنشير محمد بتبشير محمد بتكميل محمد رفيعنا محمد أرفعنا محمد أكمل أجمل أنور أكتب أهدفنا محمد اللهم صل على محمد ولد محمد ولد محمد جسد محمد حسب محمد نسب محمد ولد محمد زياد محمد زياد محمد كتاب محمد خطاب محمد إعلان محمد بيان محمد اللهم صل على محمد وصل محمد نزل محمد يسر محمد اللهم صل على محمد ملاحة محمد سباحة محمد جماعة محمد خطابة محمد قيامة محمد قيامة محمد إشارة محمد نسابة محمد صل على محمد تكبير محمد تنزيل محمد تنزيل محمد صل على محمد عينين محمد أذنين محمد كرفتين محمد عينين محمد كرفتين محمد رجلين محمد حضر نذر فكر فكر محمد اللهم صل على محمد ياد محمد زهاد محمد أميد محمد عتيق محمد رفيق محمد أبي بكر الصديق محمد عمر محمد بدر محمد شهر محمد عصر محمد حبيب محمد بدر محمد عمر الفتاح محمد إعلان محمد زبان محمد إعلان محمد الفهد محمد قرآن محمد عثمان بن عفان محمد بنتي محمد رزي محمد كلي محمد ولي محمد علي محمد عاطفة محمد عادلة محمد عائشة محمد اللهم صل على محمد صل على محمد على بتمهيد محمد أحمد أكبر الورى أكبر الورى أحمد الورى سيد الورى أرفعنا محمد أكبرنا محمد أعظمنا محمد عظيمنا محمد جديدنا محمد رفيقنا محمد رفيقنا محمد رفيقنا محمد أحبب أحبب أرسل أحمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه جو بھی کر جو ہوں تو بیٹھ جاؤ بسم اللہ اور کو ڈھٹے پہن دے اچھا بھائی یہ کون تھوڑی گزارش ہے 11:30 پونے 12 ہو گئے
اذان میرے خیال ہے کہ دیتی نے عشاء دی اور دعا ہی منگتے ہیں اس تو بعد کوئی بغیر نماز پڑھے دے کوئی نہ جائے دعا مانگے پھر نماز ہی تھائی ہو سی نماز پڑھ کے تے وقت جی دے دل کرے دا ہی دل اور بیٹھ کے ایک باری دعا مانگ سارے ساتھی بیٹھ کے خلوص نال دعا مانگو